العافية يا حبيبي. شو مالك متغير؟ ماله بطنك؟ بطنك بيجعك؟ من زمان بطنك بيجعك؟ طب من ايش بيجعك يا حبيبي؟ أكلت حاجة من الصبح؟ ولا إشي؟ طيب يا حبيبي قوم اشتري لك حاجة تاكلها، قوم تعال. شو يا حبيبي بتحب اشتري لك غدا؟ شو بتحب اشتري لك غدا؟ انت بايش نفسك؟ شاورما؟ حاضر يا حبيبي يلا تعال. خذ كلها. ايوه. صحة وعافية. هذه هدية إلك. وكذا بدك تشتري لما تحتاج مثل شاورما اشتري وخذ. طيب؟ بدك اشي ثاني؟ الله يرضى عليك يا حبيبي.